السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أعزائي على قناة إفيوتي بالعربي. اليوم سنخوض مقابلة لتجريب الكرت الذي قمت بشرائها لفيصل فجر لاعب المنتخب الوطني المغربي الذي تألق في مباراة في كأس إفريقيا أمام الطوغو، فكان هو مصدر جميع الهجمات، وممكن أن نقول أن كان هو السبب من بين العوامل التي أدت إلى الفوز على منتخب الطوغو ب3 أهداف ل1. ففيفا 17 اعترفت أيضا بهذا وأخرجت بطاقة لرجل المقابلة أيضا، كما تأتى له ذلك في المقابلة من عند الكاف. ففيفا 17 في اللعبة فلقد قاموا بإخراج كارت بطاقة فريدة لهذا اللاعب الذي كانت النقاط 78 والآن لديه 82. اعتراف جميل من الفيفا للاعب فيصل فجر. والآن سنحاول أن نخوض مقابلة لتجريب هذا اللاعب، فهل هذا اللاعب يستحق؟ فهل قاموا بإضافات جيدة لهذا اللاعب؟ وكيف كيف سيكون لاعبه في المقابلة وضمن المنتخب العربي؟ فالآن قمنا بتعويض بن طالب بفيصل فجر. فأنا كنت من قبل معجب بهذا اللاعب، فالكنترول للكرة والتسديدات فهو جميل جدا، رائع. الكارت البطاقة العادية، فأظن أن هذه البطاقة التي لديها 82 نقطة ستكون أفضل. فأظن أن هذه الكارت ستلقى إقبالا كبيرا من المغاربة، لأن جميع المغاربة الآن فرحين بهذا اللاعب ويترجون خير. فنتمنى أن المنتخب الوطني المغربي يستمر في هذه الكان ويستمر على نفس النهج ونفس المستوى. فتبدأ المقابلة الآن ضد خصم لديه تشكيلة جميلة، فسنحاول. لكن نحن لدينا المنتخب العربي، رغم أن لم يتألقوا كثيرا اللاعبون. يلا يلا يا لاعبين، يلا يا لاعبين. طيرة جميلة جميلة. كرة يحاول يقوم، صعبة عن الكرة عند المنتخب العربي. ضربة خطأ. سنحاول أن يجب أن نقوم بالتمرير للاعبنا الذي نريد أن نجربه، فيصل فجر. يلا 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 خطأ. هي جول، هي جول، التسديدة جميلة على سيتش، اوي من الزاوية المغلقة. يا فيصل يا فجر، كارت جميلة جدا، أنصحكم بشرائها، فلاعب متميز. فإذا كنتم أيضا تلعبون بالدوري الإسباني فيمكن تعويض أي لاعب وسط بهذا اللاعب، لأنه لاعب جيد جدا كخط وسط ورخيص. لقد قمت بشرائه بمقابل 16,000 كوينز. خطيرة
هدف لم يكن متوقع من الخصم. غلام لم يستطع تفكيك الكرة كما ينبغي. يلا يا فجر، يلا يا فجر، يلا يا فجر، يلا. اوه ضربة خطأ. يجب إعطاء فيصل فجر هذه الكرة وليس بوصوفة. سنبحث. الحمد لله ليس هناك بوصوفة الآن ليتنافس على هذه الكرة. الآن فيصل فجر، هل يمكن أن تسجل؟ هجمة فيصل فجر، يلا يا فيصل، يلا يا فيصل. هوبا هوبا العارضة، العارضة تمنع فيصل فجر. لا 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 لا، تسديدة رائعة كما في الواقع. يلا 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 يا دفاع. يلا يلا جميلة جميلة. اي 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 اي، خلصها المدافع قبل التسديد. يجب إعطائها لفيصل فجر. سأقوم بإعطائها لفيصل فجر. يلا يا فيصل، في الرأس، يلا في الرأس. الله، بيضيعها عبد النور. جميل في خط الوسط، جميل فيصل فجر. ويا سلام يا سلام يا سلام عليك، يا سلام يموه. كثرت من الأنانية. بالغت شيئا ما. يلا يلا، اوه يا فيصل. وتنتهي ينتهي أطوار الشوط الأول بنتيجة التعادل. كانت هناك مجموعة من الفرص للمنتخب العربي. يلا يا فيصل فجر، يلا يا فيصل، يلا تسديدة وخلصها الدفاع. يلا يا فيصل، يلا يا فيصل، هذه الكرات اللي تشكل الخطورة، والخطورة اللي غابت في الكرات الثابتة في المباراة الأولى. فيصل فجر الحكم يعطي الإشارة للتنفيذ. هي جول، هي جول، هي جول. الله عليك، جميل جميل رائع. يا سلام، مباراة الطوغو تتكرر. يا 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 يا. جميل جميل، اعتراف من الفيفا لفيصل فجر. جميل، رد اعتبار يد اللاعب الموهوب. ويسجل التعادل، يسجل فرناندينيو هفوة من الدفاع.
اي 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 يسجلون هدف ثالث. يسجلون من إريكسن. وتنتهي المقابلة بالخسارة. لكن كان ذلك كان هناك لعب أناني بفيصل فجر لتجريب هذا اللاعب، فحقيقة فهو لاعب ساحر، فيستحق أن يكون في أي تشكيلة، خصوصا في هذه الكارت مان أوف ماتش رجل المقابلة. فاعتراف جميل من الفيفا للاعب عربي مغربي. فشكرا لكم على المشاهدة، لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو وكومنت. ايضا لا تنسوا متابعتنا على صفحتنا على الفيسبوك FUT بالعربي. شكرا لكم اعزائي المشاهدين، والى فيديو اخر ان شاء الله.